السلام عليكم الاخوان الاخواتات. عندي هنا واحد البقعة في lotissement ديال الصالحي في العين قليعه، 80 متر، 81 متر d'en face، طريق 10، طريق 10. هاد lotissement بناو فيها كامل الناس. lotissement جات في العين قليعه ايت ملول. هذا المركز ديال ال dialyse، غنوريه لكم. بانين الناس انا شحال ما لا 81 متر titre كلش تقريبا. شحال ديال المرافق. المركز كيبان لكم المركز ديال الدم. وقريبا لايت ملول، وقريبا للسبيطار الجديد ديال ايت ملول، وقريبا لواحد المركز ديال الدرك ان شاء الله يكون هنا. وهذا الشيء ديال logistique حتى هو قريب عليه، logistique اللي دايرين في طريق العين، طريق سيدي بيبي. المهم هذاك هو الطريق كيخرج direct la brigade، الطريق كيخرج direct la brigade. البقعة هي هادي 81 متر. الطريق راه دايز، الطريق دايز خارج، كيخرج ديك الفيلا، كيخرج في هذاك الطريق اللي كيدير بن عنفر، الطريق الرئيسي اللي كيدي direct la brigade ديال ال gendarmes، وكتجي البقعة. البقعة فين كاينة d'en face، كتشوف داك الطريق ديال 10، كتشوف الطريق ديال 10. الثمن 50 مليون. عند يلا الله يسخر. titre.